مساء الخير خياتي، مرحبا بكم كامل في قناتكم. قبل ما نبداو نصلوا على رسول الله محمد عليه افضل الصلاة والسلام. انا حياة من وهران، في عمري 20 سنة، نقرا في الجامعة، واختي نريمان اللي كانت توأم تاعي، بصح ما تشبهليش كامل. انا كنت بيضة وطويلة وشابه، وهي كانت سمرة وسمينه وشعرها حرش. المهم ما نتشابهوش. وعندي خويا الصغير ايمن في عمره 10 سنين، يقرا في الابتدائي. سكننا في وهران، بعدها انتقلنا باش نعيشوا للعاصمه بحكم خدمة بابا، ومدلنا سكن وظيفي. انا واختي كنا ضد هذه الرحلة ونخلو حومتنا ودارنا وجيراننا، بصح خدمة بابا اللي كان يخدم مقاول فرضت علينا باش نرحلو ونتأقلمو. صح الدار كانت مليحة، بصح كل واحد في دارو، والجيران كامل يبانو ماشي ملاح، parce que كي كنت نخرج انا مع يما كامل يخزروا فينا بنص عين، ما نعرف كيف هكاك، ما عجبونيش. بعدها بمدة شهر يما تعرفت على وحدة تسكن تحتنا، راجلها ميت وخلالها الولاد كيما حكات لي يما، خلالها ثلاث بنات مزوجات وطفل كبير في عمره 40 سنة بصح ماشي مزوج، وهو اللي كان رافد كامل المسؤولية. يما كانت غير تهدر وتشكر فيها وغير تقول لي لو كان تشوفي يا بنتي هذيك المراة شحال مليحة ما شاء الله عليها. قلت لها مليح يا يما، هكاك تونسي بيها خير ما تقعدي وحدك، راكي تشوفي الناس تاع هنا باينين ما يتعاشروش. قالت لي والله غير عندك الحق، déjà باباك داوس مقبلات مع واحد رمى الزبل تاعو حاشاك في طريق، وكيهضر معاه باباك هذاك كلاه وقال له ما كان ما دخلك فيا، نرمي وين نحب، واذا ما عجبكش الحال تقدر ترحل كيما رحلوا اللي قبلك. قلت لها قولي له البابا ما يعاندهمش وما يهضرش معاهم، راهي الناس تاع دوكا ما يرحموش. قعدت مع يما نقصرو هكا شوية، تدخل اختي نريمان وكانت بزاف قبيحة وما تقادرنيش وغير تداوس معايا، حتى يما كانت ترجع لها الهضرة وزغاته بزاف برا. بابا كان ديما يقول لها شوفي اختك حياة شحال عاقلة ورزينه، وعلاه ما خرجتيش ليها، انت لسانك طويل وغير ديري المشاكل برا. صح والله غير لو كان كاش ما نسمع عليك عفسه عيانه ما تلومي غير روحك. كانت اختي تخاف شوية بابا وغير تسكت، بابا كان صح حنين معانا وموفر لنا كل شيء، بصح في هذو الصوالح تاع المشية مع الرجال ولا الخرجات يسمع لك نص هضره يمحيك من الدنيا. دخلت اختي وغير شافتني انا ويما خزرتنا بنص عين وما قالتش السلام. يما حكرت فيها وقالت لها قولي السلام عليكم، ديما ديريها راني انا يماك وهذه اختك، بصح كي يجي باباك العشية نقول له. اختي ما هدرت والو وراحت تغسل باش تتقهوى، ويما تبعتها وغير تعيط عليها وقريب تضربها. قلت لها خلاص يا يما خليها، ديما تسمعوا علينا الجيران. نطقت اختي وقالت لي شحال تلعبيها عاقلة، واش دخلك بيني وبين يما، مرة اخرى كي نهضر معاها انت تبلعي فمك. قلت لها صار هكا حق الخير اللي راني نحامي عليك. خزرت في يما وقلت لها هاي ليك ربيها parce que ماشي مربيه. ورحت ل chambre تي ونسمع في يما تقول لنا ريمان والله غير حصلت معاك، واش عندك مشكل معايا ولا مع اختك؟ راني انا يماك نحبك واختك كيف كيف. اختي بدات تعيط وتقول يما نكرهها ماشي اختي، حطمت لي حياتي. يما قعدت غير تخزر في اختي اللي كانت تعيط وتبكي بالشهقه وتقطع فيا. انا والله ما درت لها والو وغير نحن عليها، بصح هي الغيرة كانت ماكلتها عليا، كي شابه خير منها والناس كامل يشكروا فيا وعاقله، عكسها اللي كانت قبيحة وتداوس برا وما تداسرش بزاف الناس. يما ولات سكتت واختي غير تعيط والجيران كامل يسمعوا. هكا شوية نسمعوا الباب يطبطب، جريت باش نفتح، انا عن بالي بابا رجع بكري من الخدمة. فتحت ونلقى وحده المراة فوق 60 سنة، المهم كبيرة في العمر. قالت لي مساء الخير يا بنتي. قلت لها مساء النور خالتي. قالت لي انا جارتكم اللي نسكن تحتكم، ويما كانت حكات لي عليها وانه هي ناس ملاح. قلت لها جوزي خالتي والله ما عقلتك سمحي لي. قالت لي بسمح يا بنتي، ودخلتها للصالو. واختي نريمان غير تعيط وما حبتش تسكت، ويما تعيط عليها. رحت عندهم وعيطت لها اليما وقلت لها يما راهي جارتنا في الصالو قاعدة وغير نعكر في اختي نريمان. يما شدت نريمان من شعرها وقالت لها بهدلتي بيا، لا لا تربحك، بصح والله غير كي يجي باباك غير تدي طريحه تاع الكلاب ماشي مربيه. وخرجت انا ويما لجارتنا وقعدنا معاها، وجارتنا كانت غير تخزر فيا وقالت لها ليما الله يبارك عندك طفله ما شاء الله عليها، تقول شي ورده ربي يحفظها من العين. نطقت يما وقالت لها الله يسلمك خالتي حورية. يما كانت في الاربعينات وتزوجت صغيرة، وخالتي حورية كما قلت لكم كانت فايته 60 سنة، بصح كانت شابه وعاقله، وهذا قبل ما نعرف حقيقتها. بعدها انا رحت نطيب القهوة ويما قعدت مع جارتنا، وغير دخلت للكوزينه باش نطيب نلقى في اختي نريمان تبكي. انا ما حبيتش نهضر معاها parce que لو كان نهضر تطير فيا وتبهدلنا قدام الجيران وخالتي حورية، واختي غير تكيل فيا وقريب تاكلني بعينيها. كانت مريضه نفسانيا من جهتي وتغير بزاف مني. قالت لي تزيدي تقعدي معاه ما تلومي غير روحك. انا تخلعت، قلت في قلبي واش راهي تهضر هذه، ما حبيتش نرجع لها. ثم جت عندي وقربت ليا وقالت لي راني قلت لك تزيدي تهضري معاه ولا تقربي ليه والله غير نقتلك ونشرب من دمك. قلت لها واش راكي تهضري، وقيل انت مريضه. وغير نضحك عليها وهي تبكي وتقول لي نكرهك نكرهك. هكا شوية نسمع فيما تعيط لي وتقول لي حياة جيبي القهوة، علاه طولتي؟ قلت لها راني جاية. رفدت هذيك سنيوه ورحت حطيتها وبدينا نستقهواو. نطقت خالتي حورية وقالت لي يما ماشي عندك زوج بنات وراهي ال deuxième، والله حبيت نتعرف عليهم وراكي تعرفي بناتي كامل من الزوجات وعايشة غير مع وليدي، نحب يجوا عندي ويقعدوا معايا راهم في مقام بناتي. يما قالت لها الله يعزك نريمان راهي تدوش هكا شوية تجي. ويما كذبت عليها parce que كانت على بالها لو كانت تروح عندها وتقول لها خرجي شوفي خالتك حورية ما تخرجش وتبهدلنا. بعدها استقهوينا وغير نضحكوا. كانت خالتي حورية كي العسل، حكايتها حلوين وما تمليش منها. هكا شوية يصوني تليفونها، رفدت وقالت مس الخير شكون معايا؟ هذا انت وليدي ياسين، وش راك؟ قالها الحمد لله راني اليوم جاي وجدي لي طعام من تحت يديك الحلوين. قالت له ان شاء الله يا وليدي العزيز تلحق بخير وعلى خير. وكوبات. بعدها نضت تروح ويما غير تقول لها وين بها خالتي راهو مازال حال، هذا وين جيتي كملي قهوتك. قالت لها يعطيك الصحة نشربها في فرح هذه الوردة اللي قدامك، راهو وليدي جاي من تونس ولازم نروح مرة أخرى إن شاء الله ومعرفة خير. لحقناها للباب وراحت ويما غير تقول لي شتي يا بنتي هاد المرأة كي العسل ولا غير حبيتها من قلبي، بينانية وعاقلة، بصح طلعت شيطانة على وجه الأرض وأقذر مرأة عرفتها البشرية. هكا شوية خرجت أختي من شمبرتها وغير تقول لي يما راكي فرحانة جايين يخطبوا بنتك، فرحتي وانا لو كنت لقيت حطيني خديمه تحت رجليك. يما سكتت وغير تخزر فيها. قلت لها يما انا نروح ندير العشاء بصح واش ندير؟ قالت لي قلي بطاطا وشوية مقارون لباباك كيما يحبوا. رحت وغير نخمم في اختي اللي حقدت عليا وحابة تكره لي حياتي، ظلت تعس فيا. درت العشاء وكملت وجا بابا تعشينا كامل كيف كيف، وانا وصيت يما باش ما تقولوش لبابا على خدايم اختي parce que والله غير يقتلها. غسلت الماعن مع يما ورحت نرقد. هكا شوية جات اختي نريمان كيما العادة، قالت لي راني وصيتك وبلاكي تعاوديها. قلت لها طيري عليا واش وصيتيني، وزيد وقيلا كي سكت لك شوية لقيتيها عليا، صح انتي اختي بصح باش تقلي احترامك معايا غير هذه ما نقبلهاش. زايدنا في الهضرة وفهمت من كلامها انه تحب واحد يقرا معانا وتعشق فيه، بصح هو ما يقيمهاش ولا على بالو بيها، غير هي طيحه فيه وهو غير يخزر فيا. وشحال من خطره يمعني باش نكونوا مع بعض برك انا نتجاهلو parce que انا ماشي من ال genre هذاك تاع شعر curly والسروال المقطع، تقول شي طفل صغير ماشي راجل. انا نحب واحد يكون راجل كيما تاع بكري، كي يهدر تحسي باللي راكي مع راجل وتتكلي عليه. خزرت في عينيها وقلت لها تحبيه؟ قالت لي وانتي واش دخلك فيا؟ قلت لها جاوبيني. قالت لي نحبه ونموت عليه بصح هو ماشي معبرني ولا مقيمني وانتي جيتي في طريقي. قلت لها ما جيت في طريقك ما والو، واصلا هذاك السيد نكرهه وما نحملوش، غير انتي راكي تستخايلي. واذا على كي كنا مع بعض انا كنت قاعدة مع صاحبتي وهو جا قعد معايا، وصاحبتي امينه راح تهدر في التليفون وقعد معايا، هذا ما كان، وهو كان غير يهدر على القراية. قالت لي صح منك؟ قلت لها ولا غير صح مني، غير كوني مهنية من جهتي، واذا راكي حابة نهدر معاه ونفهمو انه تحبيه عادي. قالت لي لا خليه، المهم انتي تجبدي روحك عليه، هذا ما كان. ورحت رقدت وانا ثم كذبت عليها. وبلال كي جا عندي باش يقعد معايا كان غير يقول لي تعيشي اقبلي نكونوا مع بعض، راني انا نحبك ونعشق فيك ونوعدك تكملي قرايتك منا نجي نخطبك منا وتكوني حلالي. انا قلت له وقيله راك تنوم، انا نقبل بواحد كيما انت، وقيله ما راكش تشوف روحك في المراية، شوف شعرك كيفاه داير، لبستك تقول شي ذر ماشي راجل. قال لي راني واجد نغير ال style اللي تحبيه، والله غير نعيشك كي السلطانه. انا نضت. وخليته ما قيمتوش كامل. رقدت وغير نخمم في اختي اللي كانت غيظتني وما قدرتش نعاونها، بصح قلب حنونها كان عندي، وعرفت انه بلال كان يحبني من ايام الثانوي. غدوه من ذاك نضت صباح بكري باش نروح نقرا، وكالعادة نريمان تداوس معايا على اتفه حاجة، حتى جا بابا لعندنا وقال لنا واش من هاد العياط، تظلوا كي القط والفار، jamais تنوضوا صباح تروحوا للجامعة في سكات، ديما القره، كاش نهار ندخل عليكم بالضرب حتى تترباو. بابا زعف وكان عنده ألف حق، وانا ونريمان سكتنا وغير خايفين. شربنا الحليب ورحنا نقراو، والطريق كامل ونريمان تعيط عليا وكرهتني، مع انه فهمتها ما كاين والو بيني وبين بلال، بصح هي كانت مصرة ومتاكده باللي كاين حاجة بيني وبينه، والحق بها الامر باش تقول لي كل وحده تمشي وحدها، ما رانيش حامله نشوف فيك. قلت لها كيما تحبي، ومن هذاك النهار كل وحده تروح وحدها، صح نخرجوا كيف كيف بصح بعدها نتفارقوا. وهي كانت تقرا تسيير وانا تخصص اقتصاد، وبلال في نفس الكلاسه تاعها. الحقنا وهبطنا من الكوس وكل وحده راحت الكلاسه تاعها، وانا تلاقيت مع صاحبتي امينه وحكيت لها على كل شيء، على كيفاه اختي نريمان طاحت في حب بلال. كنت نحكي لها كل صغيرة وكبيره، parce que كانت تسمعني وتحبني خير من اختي نريمان، كانت بزاف قريبه ليا وهي دايرتني كيما خوتها، surtout كي ما عندهاش خوتها، وهي الوحيدة تاع دارهم، وكانوا لاباس بهم ماديا، عكس حنا كنا شوية شوية، mais الواحد يقول الحمد لله على كل شيء، المهم الواحد راه بصحته. دخلنا نقراو وامينه غير تقول لي اختك نريمان اللي قلها طبيب نفسي، لازم تروح تعالج، وزيد واذا بلال طايح فيك هي وش دخلها؟ قلت لها الله يهديك انت ثاني، قلت لك راهي طايحة فيه وتقدر تقتلني على جالو، حب من طرف واحد ما تفهميش، هو ما يحبهاش بصح هي تموت عليه. قالت لي ايه وانتي واش ديري له اذا هو طايح فيك؟ سمحي لي لو كان عندي اختي كيما هذه نمحيها من الدنيا، دوك كي نشوفها ما نحملهاش. قلت لها خلاص مركتيها، مهما كان راهي اختي قادري روحك. ثم عنقتني وقالت لي ما تزعفيش عليا بصح هذا هو الواقع. ومع العشية رجعنا للدار، وكالعادة هي ركبت في الكوس الاول وانا في ال deuxième، وما حبتش تركب معايا، وانا اللي لحقت الاولى ودخلت للدار. وكي شافتني يما قالت لي وين راهي اختك؟ قلت لها الكوس تعمر وهي ركبت في ال deuxième. قالت لي وراكي فرحانة بروحك كي جيتي وخليتي اختك؟ يا اخي ديما نقول لك كي تجو ماشي في نفس الكوس استنيها قدام دار عمك حامد، ولو كان يفيق باباكم ولا غير يقتلكم في زوج، كل وحده وينها ملا وحدها. قلت لها صح يا يما عندك الحق، مرة اخرى نستناها عند دار عمي حامد. رحت وغسلت وشت قهويت مع يما اللي كانت دايرة مسقبه الله الله. قالت لي كي تكملي حليبك هاني وجدت لك حبيبات مسقبه اديهم لخالتك حورية. قلت لها خلاص نكمل ونروح. كملت حليبي ورفدت طبسي هذاك تاع المثقبه وهبطت ليها. صونيت الباب ما كاين والو، صونيت ما كاين والو، وواحد ما فتح. زدت طبطبت حتى نسمع واحد يقول قريب تكسروا الباب راني جاي. فتح الباب وانا قلبي طار من بلاصتو. قلت في قلبي وش من هذا الزين، وش من هذا la taille، هذا قوري ماشي جزائري، هذا ملاك فوق الارض. صح كان في الاربعينات من عمره بصح ما يبانش كامل، وقد ما نوصف لكم شحال كان شباب ما نقدرش نوصف. المهم خزر فيا وقال لي شكون انتي يا الشابة؟ قلت له رانا نسكنوا فوقكم ويما بحثت شوية مسقبل يماك. نحالي الطبسي من يدي وبدا ياكل ويلحس في يديه ويقول لي شحال بنينه، قولي لها لماماك يعطيك الصحة، ويما ما كاشها في الدار راحت عند اختي، ادخلي تريحي شوية. قلت له مرة اخرى ان شاء الله. ورحت نجري لدارنا وقلبي يخبط، ما نعرف حسيت بواحد الاحساس اول مرة نحس بيه. وغير دخلت يما قالت لي واش بيه وجهك تقلب، واش كاين، لقيتي خالتك حورية؟ قلت لها ما لقيتهاش. فتح لي وليدها قال لي راحت عند بنتها. كنت نحكي وعقلي وقلبي عند ياسين وليد خالتي حورية اللي من نهار شتو تقلبت حياتي وهملت قرايتي وحطيت راس والديا في الارض، ودوك ندامه راهي تاكل فيا وقريب نهبل. دخلت ل chambre تي وعيطت لها لصاحبتي امينه، قلت لها الو امينه واش راكي؟ قالت لي لاباس الحمد لله، واش يا المصفاره توحشتيني، هذا وين كنتي معايا؟ قلت لها ما توحشتك ما والو، عيطت لك نقول لك على حاجة. قالت لي واش هي؟ قلت لها يا اخي حكيت لك على جارتنا خالتي حورية. قالت لي ايه واش بيها خير؟ قلت لها طلع عندها وليدها قمر فوق الارض، ولو كان تشوفيه ما تمنيش عقلك انه كاين زين كيما هذا في الجزائر، تقول شي قوري، بسم الله ما شاء الله عليه. بدات تضحك وغير تستهزأ بيا وتقول لي ايه وش ثاني طحتي فيه؟ قلت لها انا المهبوله اللي نعيط لك ونحكي لك على وش صاري لي. قالت لي والله والو، راني نتمسخر معاك. وقعدنا نهضروا، وهي كانت من النوع اللي من القراية للدار وخاطيها هاد الصوالح، وتحسيها معقدة من جهة الرجال، عكسي انا كنت غير نشوف راجل شباب نطيح فيه ونقعد نخزر فيه حتى يمد لي ال numéro. تقدروا تقولوا طايره شوية. صح بابا كان واعر، ولو كان يسمع واش راني ندير يقتلني، وهكاك ندير رايي. قعدت نقصر مع صاحبتي وسيرتي غير على ياسين. دارت يما العشاء وقعدنا كامل نتعشاو، وكي كملنا بابا قال لنا ليا ولختي نريمان بالكوا على قرايتكم، راكم تشوفوا كيفاه راني نكافح باش نجيب دراهم ونقريكم، وانتم لازم تفرحوني. يما قالت في هذه ما تخافش، بناتك شاطرات وديما يجوا الاولاد وان شاء الله يفرحونا ويتخرجوا ويصيبوا خدمة. انا كنت نعرف نقرا ونجيب معدل مليح، même اختي نريمان كانت تجي من الاوائل، بصح انا ملي شت ياسين وانا غير همله قرايتي. ما عرفتش علاه طحت فيه وعشقته من اول نظره، مع انه كان كبير عليا ب20 سنة، ولو كان غير كتب المكتوب بيناتنا. طحت فيه وعشقته وهو وعدني بالزواج، بصح صراو عفايس بزاف رايحين تنصدموا منهم. المهم جازو يامات وانا غير نعس فيه، حتى خطره رحت نقرا كالعادة، واختي نريمان ما راحتش تقرا، كانت مريضه شوية. هبطت ونتلاقى به، وغير شافني اتبسم معايا وقال لي صباح الخير. قلت له صباح النور. قال لي المثقبه هذيك تاع البارح تهبل بنينه. قلت له بصحتك. قال لي وين بيها؟ قلت له رايحة la fac. قال لي خليني نوصلك معايا، راني رايح لثمه، عندي صاحبي يخدم في الادارة رايح نتلاقى به. قلت له مليح بصح مانيش حابة نروح في الكوس دوك يجي. قال لي كيما تحبي، قولي لي وش هو اسمك؟ قلت له حياة. قال لي الله يبارك اسمك شباب كيما انتي، وانا اسمي ياسين، وكاش ما تسحقي راني هنا. قلت له الله يعزك. وتفارقنا. ركب في الطوموبيل تاعو وراح، وانا طاير قلبي من الفرحة ومانيش مصدقه واش راه صاري لي. قلت في قلبي وقيله طاح فيا وعجبته، بصح يقول لك طفله ما لازمش دير لامان ولا تبني علاقة محرمة وتستنى تنجح في حياتها. لحقت la fac وكان عندنا cours، قعدت مع امينه وغير نقول لها اسمعي كي نكملوا الحصة نحكي لك واش صرالي والله ما تمني. قالت لي على هكاك راكي فرحانة. كملنا ال cours وخرجنا وقعدنا في الساحة. قلت لها تلاقيت مع ياسين في الدروج. قالت لي وشكون ياسين؟ قلت لها بركي مهبالك، ياسين وليد خالتي حورية اللي حكيت لك عليه البارح، déjà نسيتيه. قالت لي ولا غير نسيت، راكي تعرفيني انا ما عندي حاجة في صوالح هذو، وكي جيتي عزيزه عليا وحسبتك كيما اختي اللي راني نسمع لك، sinon والله غير لو كان واحدة اخرى ما نسمع لها. قلت لها كي عاد انا كيما اختك قولي لي رايك. قالت لي في واش؟ قلت لها راهو ياسين كبير في عمره 40 سنة. قالت لي ولا غير هبلتي، كيفاه تطيحي في حب واحد قد باباك؟ لا اسمحي لي طرح عقلك، ورجعتي ما تفرقيش بين الصح والخطأ. قلت لها صح هو كبير، بصح لو كان تشوفيه والله ما تامني عقلك، راهو يبان صغير وشباب. قالت لي دبري راسك ان شاء الله يطلع مليح وماشي كيما اللي قبلهم. قلت لها موحال، هذا يبان ناس ملاح وليد الفاميليا، ولو كان تشوفي يماه عسل ما شاء الله عليها. بصح طلعت غالطه، كي هي كي وليدها طلعوا ولاد الحرام وحطموني لها تربحهم. رجعنا نقراو وقلبي عند ياسين. جازو يامات وما تلاقيتش مع ياسين، حتى خطره رجعت للدار ونلقى خالتي حورية جت عندنا. سلمت عليها وهي غير تعنق فيا وتزيد وتشكر فيا. قالت لي سمحي لي يا بنتي كي جيتي هذيك الخطرة ما لقيتينيش، كنت عند بنتي. زيدت قلت لها بالبركة عليكم ويتربى في عزكم. قالت لي ان شاء الله يا بنتي والعقوبة ليك. وقعدنا نقصرو، وكان سيرتها غير على وليدها ياسين وكيفاه شاطر وقافز، بصح ما حبش يتزوج وظل تهدر له على الزواج، بصح هو رافض الفكرة وقال لها محال نتزوج راني هايل براسي. نطقت يما وقالت لها شحال في عمره؟ قالت لها دخل 40 سنة، بصح وليدي beau gosse، سقسي بنتك تقول لك راهي شافاتو. قلت لها لا لا الله يبارك ربي يحفظه لك. وثم عرفت باللي راح لتونس يقعد شهر ويرجع، كان يخدم في مجال التجارة ولا بس عليه. كانت يمه تحكي عليه وانا صورته ما راحتش من عينيا، وغير نتفكر كيفاه كان يضحك معايا ويسي يتقرب ليا. جا الشهر ورجع ياسين من تونس، وانا كي سمعت طرت من الفرحة وغير نضل طالعه هابطة عند خالتي حورية، وهو كان ديما يكون ثما. وغير يكحل فيا، وانا ثاني كنت نخزر فيه بلا حشمه، حتى فاقلي انه راني حشقته وطيحه فيه. كانت يما غير تقول لي خالتك حورية راهي في مقامي، وبلاكي كاش ما تقولي لها روحي خدمي لها شغل ورجعي. كنت ديما نروح نعاونها، surtout كي طاحت فراش وحكمها السكر بحكم بناتها بعاد ما يقدروش يقوموا بيها. كنت انا اللي نسيق ونخمل الدار ونقوم بيها، حتى رجعت هذيك دارنا ال deuxième وتقربت بزاف من ياسين، même هو كان يتقرب ليا والحق وين مد لي ال numéro تاعو ورجعنا نحكيو، وهو غير يقول لي راني انا نحبك ونعشق فيك ومحال نخليك. بصح كل شيء كان كذب في كذب، كان غير يجيب بيا الوقت، وهو انسان تاع دعاوي الشر. حطمني، même انا كنت بهلوله وسلمت له روحي ودا اغلى حاجة عندي ورماني، ربي ينتقم منه. حتى خطره عيط لي وقال لي واش يا عمري وين راكي؟ قلت له راني في الدار. علاه خير وش كاين؟ قال لي والو برك توحشتك وراني حاب نشوفك. قلت له خلاص غدوه ان شاء الله نتلاقاو في la fac، واش رايك؟ قال لي ما نقدرش نصبر حتى الغدوه، اهبطي راني وحدي في الدار، يما راح تبات عند اختي. وانا بلا ما نخمم رحت نروح ليه، وغير فتحت الباب عيطت لي يما وقالت لي وين بيها يا لالا، هذا وين رجعتي من la fac؟ قلت لها عيطت لي صاحبتي وقالت لي ارواحي تدي واحد الكتاب نسحقه. قالت لي روحي وما تطوليش، ربي يوفقك يا بنتي. رحت وانا ميته بالفرحه باش نشوف ياسين. دخلت وغير شافني قرب ليا باش يبوسني، انا طبعته قلت له وش بيك هبلت؟ قال لي ايه وش فيها، راني رايح نجي ونخطبك وراكي تاعي وحدي وواحد ما يديك غيري. وبدا يبلعط فيا ويهدر لي غير الكلام المعسل، وصرا اللي صرا بيناتنا، وندامة دوك تاكل فيا وغير ندعي ربي يغفر لي. انطق ياسين وقال لي هاد السمانه نجي نخطبك ومحال نخليك، وانا كنت مغمضة العينين. قلت له جوزت معك اسعد ليلة في عمري وقلوبه بين عينيا، وهو غير فرحان. طلعت لدارنا ولقيت بابا رجع من الخدمة، وكي شافني قال لي وين كنتي؟ نطقت يما وقالت له راحت تجيب الكتاب من عند صاحبتها وراني انا اللي قلت لها روحي. بابا قال لي ما بصح ما راني نشوف حتى كتاب في يديها. قلت له ايه راجعت واحد الدرس تما وشفت برك الحل تاع واحد السؤال. قال لي ايه مليح بصح مرة اخرى ما تطوليش، وراح يتوضا باش يصلي المغرب. وانا ميته بالفرحه، ومع الليل عيطت له لياسين بصح ما رفدش، وانا غير نعيط وناريمان كانت غير تعس فيا. قالت لي واش راهو حبيب القلب ولا عن بالك مانيش فايقه بيك؟ قلت لها normalement تفرحي وتحطي رجليك في الماء البارد اللي خطيت بلال وهو خطاني. قالت لي بلال اللي رجع ما يقيمكش، sinon انت تظلي كل كلبه موراه. قلت لها مانيش حابة نداوس معاك، وزيد بابا راهو هنا ولو كان يسمعنا تصرا قيره، وبابا ما خصش همك. انا في هذيك دقيقة كنت غير نخمم في ياسين وكيفاه جوزت معاه هذيك الليلة. غدوه من ذاك رحت la fac وجا عندي وغير نقول له وقتاش تجي وتخطبني، وهو غير يقول لي ما تقلقيش روحك، يجي نهار وين نفرحك وتدخلي عروسه لداري. بعدها رجعنا نتلاقاو، وهو كل ما يتوحشني نروح ليه ونرقد معاه. وجا نهار اللي دارت لي العادة الشهرية ال retard، وما درتهاش كامل في بالي انه نطلع حامله، كنت غير نستناها. فاتو 10 ايام وبديت نتوسوس. عيطت لياسين وكرفد قال لي واش واقيلا توحشتيني؟ قلت له ايه بصح حابة نقول لك حاجة. قال لي واش هي؟ قلت له راهي ما جاتنيش العادة الشهرية ونخاف نكون حامله. قال لي وانا واش دخلني واذا كنتي حامله ولا لا؟ لا déjà شكون يضمن لي طفل انه مني؟ قلت له منك صح واش راك تهدر؟ وتقابضنا في الهضرة وكوبا في وجهي. جا شهر ونص وثم عرفت انه راني حامله. وكي خبرت ياسين قال لي ما دخلنيش في حكايتك، روحي تحوسي على بابا الطفل ماشي انا، ومن اليوم ما تعرفيني ما نعرفك، صح انت تاع مشاكل. وانا غير نبكي ومقلقه وما قدرتش نحكي لحتى واحد. وناريمان كانت شاكه كاش مصرالي وغير تقول لي ما راكيش normal، وانا غير ساكته وهامله قرايتي وحصلت واش ندير. وكرشي بدات تبان، ويما غير تقول لي هاد الخطرة روحي للطبيب شوفي كرشك راهي منفخه، سور الكولو تنفخ لك يا اخي، ديما نقول لك ما تشربيش الكازوز راهو هذاك اللي وخذك. وانا غير مهبطه راسي وندامة تاكل فيا. بعدها قررت باش نحكي لصاحبتي امينه، وكي قلت لها قالت لي منك صح واش راكي تهضري، راهي هذه هضره كبيرة ما يتقبلها العقل ولا ربي، ربي يهديك. قلت لها وانا نبكي دوك صرا اللي صرا واش ندير، تعيشي عاونيني ما لقيتش واش ندير، ولو كان يسمعوا والديا يقتلوني. قالت قالت لي واش حبيتيني نقول لك، روحي طيحيه ولا واش؟ انا تقلقت وغير نقولها انا الحماره اللي جيت نحكي لك، ورحت وخليتها. ومن وقتها رجعت تهرب مني وما تحكيش معايا وغير منيفتني، وانا رجعت نبعد عليها وندعي ربي باش ما تحكي لحتى واحد. جازو يامات حتى جا نهار اللي تفضحت فيه وقريب صرات قتيله في دارنا. هذاك نهار كان قريب العيد الصغير، وكنت نسيق في الكوزينة ونطيح ونطرطق بالدم. قلت sûr يكون طاح لي وانا غير خايفة. يما جرات ليا وغير تقول لي وشنو هذا، وش بيك، وش من هذا الدم؟ وانا غير نقول لها ما نعرف، ما على باليش. وفي هذيك اللحظة دخل بابا وغير شافني هكاك جاي يجري عندي، قال لي وش بك يا بنتي؟ يما بدات تقفقف كامل في الهضرة وعرفت بلي حامله وبالك طاح لي. قال لي بابا خلينا نروحوا للسبيطار، ويما غير تجبد فيا وتقول له ما بيها والو، دوك انا ندبر راسي. قالها كيف ما بيها والو والدم معمر في الكوزينة، اوه انت هبلتي ما بقالكش العقل، خليني نديها للطبيب. ويما كانت تخاف بزاف بابا، وكان كي يهضر كلمة اخلاص كامل نسكتو. المهم دوني للسبيطار وشافني طبيب، قال لي مزوجه؟ قلت له لا تعيش ما تخبر حتى واحد. خزر فيا بنص عين وقريب كلاني، وغير دخل بابا قال له ما كاين والو، ال bébé راه مليح، وخرج. بابا قعد مصدوم ويما غير تبكي. بابا دخل عليا بالضرب هكاك وانا فوق الطابله قريب قتلني، والطبه كامل تلايمو علينا، وهو غير يعيط ويقول لي والله غير نقتلك، حق الثقة اللي درتها فيك، بصح اليوم تباتي في قبرك. انا كنت نبكي وندامة تاكل فيا، تمنيت في هذيك الدقيقة لو كان غير مت وتهنيت من المصيبة اللي طاحت فوق راسي. بصح الشح فيا، انا اللي درت لامان في راجل طلع خداع ورخيص. رجعنا للدار وبابا كمل عليا بالضرب وغير يقول لي شكون هذا رخيص، اهضري. وقلت لهم شكون باباه. بعدها هو ويما هبطوا يجروا عند خالتي حورية، وبابا قريب كسر الباب، وغير فتحت قالها وين راه وليدك؟ قالت له ما كاشو راهو في تونس. ويما خبرتها بالعملة اللي دارها وليدها، وثم بانت على حقيقتها وبدات تعيط وتلايمو كامل الجيران، وغير تقول واذا هي ماشي مربيه، وليدي ما قالهاش روحي ترقدي معايا بالسيف، هي اللي حبت وعجبها الحال، والطفل اللي في كرشها ماشي وليد وليدي، روحوا حوسوا على باباه. بابا قعد يكسر وقريب ضربها، رجعت السمعة تاعنا تحت الارض. وبابا طلع ليا وهو غير يبكي ويقول لي علاه درتي هكا يا بنتي، واش درت لك، واش درت لك باش تجازيني كيما هكا؟ وانا غير نقول له اسمح لي يا بابا، اسمح لي نبوس رجليك باش ترضى عليا. بابا دخل لشمبرتو وهو غير يبكي، ويما قاعدة غير تخزر فيا وتبكي، واختي نريمان تستشفى فيا وتضحك هذيك الضحكة الصفراء وعجبها واش صرالي، بصح انا اللي درتها بيدي نستاهل، لو كان غير قتلني بابا. جات سمانه وانا غير نعيط لياسين بصح مغلق، ويماه لحقت وين رجعت تحكي عليا عند الناس، واللي تشوفه تقول له هذيك بنت الحرام وحملت من وليدي، بصح وليدي موحل يدي الفاضلة، وليدي نزوجو بلا لاها وتاع الدار ماشي وحده كيفها، تاع زنق وتاع رجال. جازو شهرين وبابا خرجني من قرايتي، وجات الفرصة اللي رحت طيحت ال bébé، ويما ما كانتش قابله من بابا، قالها حرام ورضى بالامر الواقع، mais انا درت رايي وطيحت ال bébé، وقعدت في الدار وتانيب الضمير كلاني. وناريمان رجعت كل دوره تعاير فيا وتقول لي normalement بابا يكون قتلك، صح انتي بنت الحرام وما تحشميش. même كي كانت تشوفني نصلي كانت تضحك وتقول لي منافقه وزانيه راهي تصلي، وانا غير نحكم في الاعصاب تاعي. حتى جا نهار اللي تقابضت معاها في الهضرة ومديت لها طريحه تاع الكلاب، même هكاك ما خططنيش وغير تعاير فيا. ولحقت وين قالت لي وانتي دوكا شكون يديك ولا يتزوج بيك، كنتي تدوري بلال وشايفه روحك عليه، دوك هذاك لو كان يسمع بخريبك ولا غير يبزق عليك وبنص عين ما يشوفش فيك. وبعدها لعبت لي هضرتها في عقلي، قلت بلال كان يموت عليا ويعشقني حتى الموت، بالك كي نحكي له ويوقف معايا ويخطبني. وليت قلت واش راني نهضر، محال يديرها، راهو لو كان يسمع يبزق عليا كيما قالتها اختي ناريمان. بصح ما نحيتش هذيك الفكرة من راسي وقاعدة نطلع ونهبط. جازو يامات وشهور وقررت باش نتواصل معاه، وكما كان الحال هدرت معاه وهو غير فرحان قريب يخرج من التليفون. وفي هذيك الفترة كنت سمعت اختي ناريمان صرحاته انه تحبه وهو كان يمشي معاها عادي، بصح قال لي كنت غير نجيب بها الوقت، اما قلبي وعقلي كان معاك. وما نسيتكش ومحال باش ننساك، وندير المحال باش تقبلي بيا. قعدت نهضر معاه في السر وهو غير يتعلق بيا اكثر واكثر، حتى جا نهار اللي حكيت له كل شيء. في الاول ما تقبلهاش، بصح مع اللي كنت نحن عليه ونجبدو ليا رجع غير يقول لي خلاص غلطه وفاتت. بصح انا كنت قلت له السيد اغتصبني وماشي بارادتي. بلال ما سمحش فيا وكان غير يحلف باش يقعد معايا ويتزوجني ونعيشوا مع بعض. كنت بزاف فرحانة وغير ندعي ربي يكمل لي ونفرح في حياتي كما البنات. ووعدت روحي باش نرجع نصوم ونصلي ونلبس الجلباب. وكما كان الحال تفاهمنا على نهار اللي يجي فيه ويجيب دارهم ويجوا يخطبوني، وناريمان كان ما على بالها بوالو على شكون العريس. وتفاهمت مع يما باش تقول لبابا بيعتها خالتها، والراجل سامع بكل شيء وراهو قابل. بابا في الاول استغرب كيفاه راجل يقبل بوضعيتي، بصح بعدها رجع برك يخمم كيفاه يسكت هضرة الناس اللي كثرت عليا. وجدت كل شيء ورحت مع يما وشريت robe simple، وكي قيستها اخرجت زلة الله يبارك، مع اللي انا شباب بزاف واللي شوفني يقعد يخزر فيا. قضينا كامل صوالحنا ورجعنا للدار، واختي ناريمان غير تقول لي شكون هذا الراجل اللي قبل بيك، شكيت ما يعرفش خرايبك، وانا ساكته. ويما كما قلت لكم كنت حكيت لها على كلش، وهي غير تقول لي ربي يكمل لك بخير. وجا نهار اللي كنت نستناه، مكيت وحدي ولبست وخرجت هايلة ما شاء الله عليا. هكا شوية نسمعوا الباب يطبطب، فتح بابا الباب وكان جا بلال مع اخوه الكبير ومرته اللي كانوا ساكنين في فرنسا. هبطوا على جالو بحكم انه بلال باباه متوفيين من مده، توفوا ب accident الله يرحمهم. دخلوا وبابا غير يرحب بيهم وفرحان، وانا موراها دخلت ورفدت سنيوه تاع القهوة، وبلال غير شافني ما حطش عينيه وغير يشوف فيا قريب ياكلني. حطيت هذيك سنيوه وبديت نفرغ لهم، وسلفتي غير تقول الله يبارك خموس عليك، سلفي يعرف يخير ربي يكمل لكم. استقهواو وبلال مدلي دراهم تاع الشوفه، ويما وسلفتي غير يزغرتو وانا ميته بالفرحه. ونسيت ياسين وغير نخمم كيفاه نبدا حياة جديدة مع بلال اللي طلع راجل معايا وصح يحبني. قعدنا نقصرو وناريمان غير تقرعج. هكا شوية نطق بلال وقال بابا انا راني مزروب على 5 شهور نديرو العرس. بابا قال له بالبركة يا وليدي وربي يهنيكم. بعدها ناضوا راحوا وبابا لحقهم للطريق، وغير خرجوا ناريمان جات تجري عندي وعينيها منفخين بالدموع. قالت لي صح طلعتي خامجه وسرقت الرجال. قلت لها وشكون قال لك بلال كان يحبك؟ هو كان يحبني انا وراني حكيت له على كل شيء، ما كلها تشقي روحك وتحكي له. يما خزرت في اختي وقالت لها تبلعي فمك ولا لا؟ لا ما ادري نقبل بيها وجاية تخسري فرحه اختك وروحي لبيتك. راحت اختي وهي غير تبكي ورجعت ما تهدرش معايا وقالت لي من اليوم ما راكي اختي ما راني اختك، ني فرح ني قرح. انا حسبتها تمسخر معايا وكي تنحلها زعاف ترجع normal، بصح كنت غالطه. حتى مور زواجي قعدت هكاك وغير كرهتني. جازو 5 شهور وتزوجت وبلال حطني فوق راسو، وحاجه اللي نقولها هذيك هي. كان غير يفشش فيا ويزيد، وانا مع الوقت رجعت نحبه ونعشق فيه. بصح تأنيب الضمير كلاني من جهة بلال اللي ما خبرتوش بالحقيقة، ومن جهة اختي ناريمان اللي حطمت لها قلبها وديت لها الراجل اللي كانت تحبه. راني ندعي برك ربي يرزقها بالزوج الصالح وتتزوج وتتهنى في زواجها وتنسى بلال، parce que رجعت نكره نروح لدارنا غير على جالها. كنت غير نشوفها نتفكر واش درت. ادعوا لي ربي يغفر لي وربي يبعث لها نصيبها. بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، تهلاو في كل واحد عزيز عليكم. نتلاقاو في قصة جديدة من قصص سلمى. ما تنسوناش برك بال j'aime وال partage والاشتراك وتعليقاتكم الزينة سواء ايجابية ولا سلبية، وكما فرحتوني ربي يفرحكم. سلام.